ازيكم؟ وحشتوني جدا طبعا. معيش على صوتي اللي بايظ تبعات الكورونا. النهارده هنعمل وصفه حلوه قوي الناس كلها بتحبها، وهي الناس كلها بتقبل عليها. كل الناس دلوقتي بتسال على التوماهوك، مع ان التوماهوك على فكره هو حته الريب اي، بس دي بالعظم ودي من غير عظم، هي هي ماشي. بس انا النهارده هنعمل حته التوماهوك بتكنيك جديد ممكن تكون ناس كتير عارفاه، بمعنى ان احنا هندخله الفرن الاول قبل ما هنحطه على الطاسه. هنسوي الفرن نطلع نختم في الطاسه. بس انا هوريكم بقى حته التوماهوك النهارده بلدي جايبها لنا ميتشو، عظيمه حته التوماهوك محمله وعظمه في حته لحمه من النادر ان احنا نلاقيها في اللحمه البلدي بتاعتنا. يلا نقوم نعمل الريسبي عشان هتعجبكم النهارده قوي وهتحبوا تنفذوها على طول في البيت. يلا بينا. طيب زي ما قلنا النهارده هنعمل توماهوك. جايبين اللحمه من الفاكيمه زي ما انتم شايفين كده، بس اللحمه لونها عظمه. هنفك الايه الكيس ده. طبعا انتوا هتلاقوا الميت شوف جينا ماركت التجمع الخامس شارع 90 الشمالي. انا عايز اوريك حاجه بس صغيره هنا كده. بص شايف دي الحته دي؟ هي دي الحته اللي اسمها الاي، اللي هي اللي احنا بنقول عليها ريب اي. ريب اي محضونه عشان لو حد بيجي يقول لي اصل التوماهوك مش ريب اي، لا هي ريب اي بس هي بالقطعيه الكبيره وبالعظمه بتاعتها بالمنظر اللي انتوا شايفينه ده. حته مهمه ما تخافوش من الحته بتاعت التبيل، يعني حته زي دي هتاخد شويه ملح حلوين ما تخافوش. فلفل اسود اهم حاجه، بس لازم يبقى فريش ومتحمص عشان نقلبهم حلو. بس عندنا برده شويه بهارات، ما تروحوش تجيبوا توابل بهارات لحمه شرقي لان دي حته ستيك، فاحنا عايزين بهارات لحمه للستيك. الناس عاده بتحمر اللحمه على الطاسه وبعد كده تدخلها فرن، بالذات في القطعيات التخينه اللي زي دي عشان توصل لدرجه التسويه اللي هم عايزينها. احنا هنبتدي بفرن اول وبعد كده هنحط على الطاسه. يلا بينا. طيب كده تمام على الفرن على طول. سيبوها بالظبط حسب التخن ده من 4 لـ5 دقايق مش اكتر من كده بالكتير. الخضار بتاعنا عندي بقدونس، كزبره قليله مش كتير، شويه شبت صغيرين خالص. عايز الورق مش عايز السيقان بتاعته. خلي بالكم ما تسيبوش اللحمه كتير. ها استنى ما اروح نبص عليها بس احسن احتياطي. شايفين المنظر بقى ده؟ هو ده ابتدت تتحمر اهي من الجدام. انا مش عايز حاجه تاني، دي كده عظمه بالنسبه لي. انا هرفع. شفتوا الدهن ابتدي يحمر اهو، لسه طريه؟ لسه طريه. مفيش حاجه اسمها نكتم السوائل جوه اللحمه، الكلام ده للاسف غلط. مفيش حاجه اسمها السوائل تتكتم جوه اللحمه، او لما اديها صدمه اللحمه سوائلها بتفضل جواها، لان لو انتوا بصيتوا اللحمه طلعت ميه وانا لسه ولا عملت حاجه، وبعد كده طاسه سخنه مولعه مع شويه الزبده وشويه زيت الزيتون وحط على النار وخليها تاخد الكرمله اللي هو اللون اللي بيدي الطعم. شوفوا بقى حته اللحمه دي هتبقى عامله ازاي النهارده. يلا نقطع بس الخضار ده عشان هنحتاجه كمان شويه. هناخد من 3 لـ4 فصوص توم. حته اللحمه كبيره فممكن تاخد ايه فصين. ناخد بصل ولا بصلتين بس عشان نحطهم في ايه؟ مع حتة اللحمة على الطاسة، شوية الزعتر دولت عشان ايه؟ نبتدي نحط اللحمة يلا على الايه؟ الطاسة. حطيتنا على النار، هنحط شوية زيت، زيتون حلوين كده، وهنجيب لحمتنا الحلوة دي وهناخدها كده. تاني الصوت ده؟ ده اللي أنا عايز أسمعه. ده عظيمة، نقلب بقى. ده اللون اللي أنا عايزه. هو ده كده. ننزل بالزبده بقى على طول كده بقى. نبتدي ايه؟ ننزل بالثوم بتاعنا، البصل. انا هبتدي كده اوطي على النار لان انا مش عايز نار عاليه. انا خلاص خدت الكرمله بتاعتي، عايز ابتدي اسوي واحده واحده عشان القلب من جوه يستوي. هي كده لسه نيه. الزعتر انا محتاج اقلب لان كده بقت زي الفل.
شايفين بقى الكلاس العظمه ده؟ دي القشره الحلوه ناشفه هتبقى حلوه وظابطه. هنحط بقى على الناحيه دي. بعد كده مش هنتك على التسويه جامد، لان عندي واحده بقت مستويه حلو وعندي الثانيه واحده عشان تطلع مظبوطه. لو انت ما عندكش ده، انا في واحده هشيلها دلوقتي بصراحه، وهسيب واحده تستوي لما تبقى يعني ايه ما فيهاش ريحه العصاره، عشان حبايبنا اللي بيزعلوا من ايه يقول لك اللحمه نيه. انا مش نيه ولا ده دم، اسمه مايجلوبين، ده عصاره اللحمه. لو لما بيتبخر انتوا بتاكلوا الياف بس، فانا هشيل دي بس. بس بصوا بقى اول ما هشيلها هيحصل ايه. بالنسبه لي برضو اتشوحت وبقت حلوه اهي. اول ما هتطلع، عشان بقى صحابنا اللي بيقولوا ايه العصاره، شايفين العسل ده بفرشه اهي. انا مش هعمل حاجه خالص غير دهنه خفيفه. الناحيه الثانيه هاخد شويه توم خفاف اهم، وبدهن بيهم كده. عندي هنا زعتر ناشف او اوريجانو، حط بقى شويه الخضره دولت. شويه الخضره دي على العسل هينزلوا يلزقوا. طيب هي ريحت اللحمه، لازم تسيبوها تستريح كويس. هنقطع الحته اللي استوت جامد عشان حبايبنا ايه اللي بيحبوا الويلدن. اخر حاجه هناخد بشر الليمون. بشر الليمون مش الحته البيضة، ما توصلوش للابيض. هناخد الليمونه انا كده خلصت. بس انتوا عارفين اللي فيها، ما ينفعش اعمل الكلام ده غير ما ادوقه، لازم ادوق. انا طبعا بجيب الحته اللي ايه الاسبانيالا اللي في الاخر دي، الحته دي انا بالنسبه لي دي احلى من الريب اي نفسها. اعمل بقى اعمل جدعان، رغم ان انا ما بحبش اللحمه ويلدن كده زي دي، ده مش ويلدن قوي يعني، بس هي حلوه. فانا متخيل بقى دي طعمها هيبقى عامل ازاي، بس هم مش عايزين نقطعها عشان التصوير، عايزين يصوروها كمان. فبس دي انا متاكد دي هتبقى احلى كمان، عشان دي بقى الميديم الحلوه الطريه. خلصنا حته لحمه محترمه، حته لحمه عظيمه. الميزه فيها كمان انها بلدي، مش مجرد حته لحمه عاديه، هي مش مستورده على حاجه، حته لحمه بلدي محمله حلوه. محتاجين نظبط تسويتها، هتاخدوا احلى نتيجه. جربوا حته اللحمه دي من ميتشو وهتبصوا قوي. سلام. كل وصفاتنا تجدوها حصريا على موقع الوصفه.com.